شكرا. لماذا أنا أشكركم على 119 مشاهدة وأكثر احتمال ممكن 16 اليوم حنلعب هي 0-1 شوي احتفالية ونحتفل بهذا العدد الكبير كلش. يعني ما مصدق يعني هالقد أنا ما مصدق كيف كان هنا يمكن أن ينفعين كان قد ضعيف. شو أسوي هسه؟ خلينا نروح هناك. هسه أنزل المرة الثانية أسوي يمكن هسه في حد تدخل بالقول. هدية ثاني وقت طويل. تمام شو معكم؟ خلي عندك مصطفى نلعب فريم أحسن. هي محفظة صحيحة بس الشي اللي حيرني إن هاي النقطة اللي هنا شنو عندها؟ عرفتها ريموت هذا. لا مو في ليل نهار. ما لها ليل نهار. هاي مالت البرزداي نايت 12 الناس تكون يعني. رجعنا إعلان اللعبة زينة بالإعلان بس مو زينة بالنت. هالشي إيش عندي ويا اللعبة اللعبة يا أخي يلا. وإذا ما صارت خل ما نلعب السحرة هنا. أنا مسحتها ما صحاني ما نلعب يعني دائما نلعب هاي لعبة. أنا خاطر من هنا والنت ضعيف لدرجة مو طبيعية بس هو هيك. عاد ما يلومون الناس بالتعليقات يقولون لعبة أكثر لعبة تصف نت كامل وتاخذ هيك. نلعب غير لعبة نلعب هاللعبة بس عكم تلعبوها. كانت على هاي الجهة هو بدأنا باللعبة. لازم نجمع من هذا المدري ايش سوى هذا مثلا صاع المستوى هذا ضده شنو تعال يطيح هذا كتن. وين عليه لعبنا جيم واحد من اللعبة. نلعب اللعبة الثانية عشان الصوت على عالي لعبة EVO كل لعبة نفس اسمها بس خلينا نكتب عليها بوب. هي EVO بوب. نلعب هاي اللعبة بعد أحسن. لعبة ممتعة كلش بس المشكلة صعبة. عنكبوت بنفسجي خلي بالها شغل الحظ حلو.
7 5 6 صاير عندي صادق هذا اوكي هذا حتى 13 يصير وهذا يصير جنسة نعم ترى مو من البداية تجينا عقرب لا يعني قتلتهم ورجعوا يجون بس بأقوى نركض نشوف لي حد حتى خلص من هذول زون اوكي حلو كتير حتى كون ده يجيك العقرب يجيك خلينا نجهز لديه خلي زين عليه خلي ما تنتهي يدك وصلنا على الراوند الثاني سبوفاي راوند لازم ننتبه قديش في الراوند الأخير أنا اختارت من يطلع لي هاي ميزة مع العلاج فيك ما تفهم حتى الطير موجود حتى الطير موجود طبعا ما هذا شنو يعني ما يجي الراوند الثاني يجون هذول الصعبين عشان ما تطلع يلا خلينا نكمل هاي اللعبة اللي في اوبو لعبة رهيبة ليش من يجي معروفة اللعبة هذه فيهم معروفة يعني مجموعة من الزرق لازم مجموعة من الفرص يعني لازم تكون لسه كاسم بس هذا هذا شخصية أكثر هي هاي اللعبة تنشر ممكن نبدأ أغاني اللي أبو نجمتين قسمة أولا خلي يتي وما قسمة هي هسه كمان تعرفون تكون تبعي كل هذا يجينا يموت يجينا حرفيا يحرقني أنا مسوي حزمة حتى نروح أحاول إي شكرا جزيلا من سوى هاي الميزة الخبيثة بس نفسه حسينا كمان الدنيا تلعب لعب
ينزل هذا عليهم من جديد ما راح يبقى كبار حتى باقي اثنين وين يصير اثنين يا اي ما توقعت من 44 حياتهم خلينا ساعة قاعد يموتون ماتوا بيها خلي هذول يكبرون يقف ليش ما كان ما استعمل خلي يكبرون أكثر حتى من يقبلون يكون عدد كبير منهم وهذا قمر وين ما يروح يتبعني ركزوا عليه تابعوا عليه هذا القمر هذا القمر لما اروح تتبعني هسه ما خلينا تكبير سكروا وبدأ زون يجينا الزون هذا ذكرها نسيت اقولكم عليه حتى اني ذكرته هو ما لعب اللعبة نكبر حتى من نبدي نخلص هذه الثواني واحد ممكن هكذا هذول هم بس البني ما شفتهم ولا هم شافوني راحوا بيها بني أنا أحس حيجيني في فترة لا راحوا بيها ذولا أنا خلينا نسوي قفزة يجي عليهم نيزك قوي يقوم يجي دمجل واحد يقدر يهزم هذا المربع يلا السماء أزرق فيها مدري السماوي المهم كبار بدأ ثاني بدأ الزون يجي باقي بس هذا السماوي أنا قاعد أنطر هذا السماوي ميت بيها ميت بدأ الزون يتحرك هذا السماوي ميت انتحر ايه انتحر هذول يصطفون اصطفاف شكو واهم شي اصطفاف اقول لكم بس هذول طايرين كذا لعبنا هاي اللعبة حان وقت اللعبة الحاسمة نلعب تشيكين جن اللعبة هاي خاتمة طبعا اتمنى يجيني تحديث شو التحديث وقف نروح على اللعبة نلعب مثلا على اللعبة نروح ويجينا اعلان ما يجي خلنا نلعب باتل رويال مثل ما قلت يجينا اعلان يعني هي اللعبة مو مال الاستمتاع مال الاعلانات بس اعلان ها هي قلت من أول ما جاء كان أبو يحصل بس راح مش بيهم لما يشوفوني يعني قلت إنه بس مو هالدرجة نروح هناك إذا قد خلصنا مرة لعبة الدنيا لعب نروح نشوف ما رقح نوع نتيجتين وهذا يعرف هذا يدمجني
كدني ما يجي بركك. ترى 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 متكي. يلا خلنا نلعب الجيم الثاني. يمكن هاي ما راح افوز، بس أنا ما مصدق هذا شيء بس او نفس الجيم على كل شيء. هي هذا هو صدق كمان ليش الجو ما تسوي يبوه هكر. ليش هكر؟ لأن شفت البيض يرمي بشكل مو طبيعي، يعني مو مال هيك حدث. هم يرجعوا هذا هكر بالنسبة هذا مكان بيك يعني حتى أقول هذا السلاح يموتني. ترى مو قهر بس يجيني كل ترى بين من شكله حتى وما يموت لا نفس شو يسمى باللون أخضر أو إنه يطلع بكش من دون فايدة، بس يشبكش يعني لهيني يعني الدرع ليه لا تجيني بوالديك يا هكر بيهم. يعني احنا شعرينا بهكر قلنا هكر بس في شي يلعب جيم هذا. ايش طلع لي هكر او اطلع من اللعبة كلها هكر. مشكلة العب دول احسن لي بقوا غير هاي الشي هذا الشي. النت صار ضعيف بشكل مو طبيعي يا اللعبة يا ما ادري شو. يلا نلعب لعبة حازمة، لعبة محاكي ماعز. اللعبة بيها اسرار طبعا. تقول ان هي لعبة بسيطة ماعز، بس اكو مكان للتجمعات التضحية، لو قصر ماعز او مثلا مكان سري تحت الارض، اشياء كثيرة يعني. او مثلا يعني العجاب اتوقع نفسي نفسي او ايش يعني. بس اللعبة مضحكة بس خليه كذا نجيب الجيم. اوه وهمن يعني همن يجيني هيجي. هاي شكلها لعبة أكثر لعبة أصحاب الإنترنت. عملت هيجي يجيني هيك شعار يعني يقولوا لي إنك ضعيف أدري. أنا أعرف هاي اللعبة شو تستخدم. يلعب شنو نفسه لأن حقهم هالشي غير منطقي. هاي اللعبة مباراة ناس يعملوا أونلاين ما تستخدم إنترنت. هاي اللعبة أونلاين ما تاخذ إنترنت. أنتم شايفين هيجي يعني وايد يلعبون وياك مو حقيقيين. يعني هذه ما تعلق إنترنت وتاخذ المهم حتى هاي اللعبة ماي مليون مار. راح نلعب هاي اللعبة. شو هذا الشي اللي يفتحنا؟ خلنا بدقيقة ناخذ لنا هذا ولازم نجنب هذني ونروح اخذ تار
ليش تاخذه؟ ليش تاخذه يا خبيث؟ ليش تاخذه؟ هو مو عندي. بس شلون حاله؟ ترى هاي مو حالة مال سيارة. يستاهل. هم رجع. اللي أخذني أرتاح. إذا أخذت المجموعة هاي خذ. ما أقدر أركز. بس اللعبة مو منطقية، يعني واحد صاحب العربانة يصير قريب من السيارة، والسيارة تشتغل من دون محرك. يعني انتم شايفيني غابة. نلعب هذا الجيم الثالث، بس لا يجيني هذا مزعج ويريد. ما تاخذه. يصير يمك. لا لاعب. ناخذ حرك. لا هذا ينزل لأنه ما أحسن من هذا النوع. احنا نسيب انتبه. هذا أسرع. يقولون شنو انت من تسير من دون محرك وتصير قريب علي. حلو. يلا. هلا والله هاي مرة في 7. دائما مو في 7. يلا هاي وصلنا للنهاية. لا تنسون المتابعة لحد 100 مشاهدة، وإلى اللقاء.